السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc, on va entamer cette fois, إن شاء الله, la deuxième partie du module structure machine 2, où on va étudier la logique séquentielle ولا les circuits logiques séquentiels. Donc, une petite définition. Un circuit séquentiel est un circuit combinatoire. معناتها les circuits اللي قريناهم auparavant من قبل هما les circuits combinatoires كيما le multiplexeur, l'encodeur, le décodeur, etc. Donc, un circuit séquentiel, donc c'est un circuit combinatoire معناتها فيه les entrées, un traitement, les sorties. D'accord? Où des sorties sont utilisées معناتها parmi هذوك les sorties peut-être يكون وحده ولا أكثر, hein, ils sont réutilisés comme des entrées معناتها نعاودو نردوهم في l'entrée, d'accord? هذا بهذه نتحصل على un circuit séquentiel. Donc il y a ce qu'on appelle un rebouclage ولا une rétroaction معناتها اعاده سركله المعلومات في ال traitement معناتها اعاده استعمال المعلومات الخارجيه ونعاودو ندخلوها باش نعاودو نستعملوها في les états suivants. Donc, des sorties sur les entrées. D'accord? Cela signifie qu'un circuit séquentiel garde la mémoire des états passés. عليها هنا نحكوا غادي نولوا نحكوا دروك les états parce que un état défini معناتها مثلا في un état actuel مثلا عندي une sortie بصح هذيك la sortie ما غاديش نستعملها في هذيك l'état لا نستعملها في l'état suivant باش كي نعاود ندير نشونجي les entrées à partir des sorties نعاودو نروحو un autre état وين يعاودو يتبدلوا هذوك les sorties. هذا هو le principe تاع un circuit séquentiel. Donc voici un petit schéma qui définit un circuit séquentiel. Donc هنا عندي les entrées, un circuit combinatoire, les sorties كيما قلنا لكم tout à l'heure. Ensuite هذيك la sortie تعاود ندي كيما هنا عندي Qn plus 1 معناتها l'état suivant, ها l'état suivant. هنايا نغاردي Qn, l'état précédent معناتها l'état actuel ولا l'état précédent راني déjà دايرها en mémoire ونعاود نستعملها في l'entrée. هاي نعاودو نستعملوها في l'entrée. Donc هنا شتولي تولي عندك زوج تاع ال Q وحده تاع ال actuel هذه وحده تاع suivant ولا وحده تاع ال passé وحده تاع ال actuel, ça dépend كيفاش حنا رانا نديرو في الاستعمال. Donc ها voilà un petit schéma qui représente un circuit séquentiel. Donc la table de vérité كي تبدو تخدموا كيما شفنا في les circuits combinatoires كنا نروحو نشوفوا la table de vérité فيها les entrées, les sorties, فيها les entrées, les sorties, d'accord? بصح دروك غادي نوليو نشوفوا في la table de vérité, on va trouver les sorties à l'état précédent معناتها هادو في les sorties وفي les entrées غادي نلقاو معاهم un Qn معناتها l'état précédent, d'accord? L'état précédent. الحمد لله. Donc, les circuits séquentiels, on a deux grandes familles. Les circuits séquentiels, on a deux grandes familles parce que هذيك l'état actuel, l'état précédent, شكون يتحكم فيها؟ غادي يتحكم فيها زوج تاع الاشياء, soit le changement des états d'entrée, soit une tour d'horloge. معناتها غادي وين تدخل ce qu'on appelle un petit système spécial. Donc غادي نيتيديو ان شاء الله في ال diapo suivant. Donc l'horloge هذه تتحكم في ال comportement تاع les circuits séquentiels. Donc les circuits asynchrones. نبدو ب les circuits asynchrones. Les circuits asynchrones كيما قلت لكم dans lesquels les sorties évoluent dès qu'il y a un changement sur les entrées. معناتها كي يتبدل les entrées يصرى un changement في ال traitement وين تتعاودوا يتبدلوا les sorties. هذه بالنسبه في ال circuit asynchrone. في les circuits synchrones لا ماشي les entrées اللي يتحكموا لا يتحكم فيه ce qu'on appelle un signal d'horloge. Voilà, donc dans lesquels les sorties ne peuvent évoluer que si un signal d'horloge est activé. D'accord? معناتها هنايا حتى تكون كاين un signal d'horloge وين ال comportement يبدا يخدم معناتها ال traitement يبدا يخدم حتى تكون كاين un signal d'horloge. هذا هو le principe. Donc الفرق بين ال asynchrone وال synchrone انه في ال asynchrone ما كانش horloge في ال synchrone كاينه horloge تتحكم في ال comportement تاع ال circuit. هذا هو الفرق الاساسي بين asynchrone وال synchrone. Donc عقلوا عليها مليح asynchrone ما كاش horloge في ال synchrone كاينه horloge. Voilà, donc les bascules, hein, les bascules القلابات بالعربيه يقولوا القلابات, les bascules sont les circuits logiques de base. معناتها حنا كي غادي نبداو نقرو maintenant الفرق بين ال combinatoire وال séquentiel. انه في ال combinatoire نستعملوا n'importe quel circuit، نستعملوا n'importe quelle fonction، نديروا فيها les traitements تاعنا عادي، les fonctions، نخرجوا la table de vérité, les expressions, et cetera. وعندنا le choix باش نستعمل ce que je veux، معناتها نستعمل multiplexeur, démultiplexeur, et cetera. Par contre, في les circuits séquentiels, لا، les circuits séquentiels راهم مبازيين على واحد الصوالح نسموهم حنايا القلابات بالعربيه ولا les bascules. معناتها n'importe quel circuit séquentiel، الصنع تاعه ولا la conception تاعه لازم تكون كاينه les bascules. معناتها هادو les bascules حنا غادي نقروهم بال détail، نشوفوهم c'est quoi هادو les bascules، كيفاش يخدموا من الداخل، ومن بعد نوري لكم امثله على الاستعمال تاعهم. معناتها غادي كي تشوفوا تولوا طيحوا تبغوا تصنعوا des circuits séquentiels، ما معناتها لازم نعتمدوا على les bascules، ما نجموش نستغناو عليهم، d'accord? Voilà, donc هذه هي le principe تاع les circuits séquentiels. Donc les bascules sont les circuits logiques de base de la logique séquentielle. Donc elle possède، هادو les bascules, elle possède deux sorties complémentaires. Bon, كي نقول complémentaires معناتها وحده تنافي وحده، Q Q complément. Donc on note Qn plus 1 la sortie à l'état actuel et Qn la sortie à l'état précédent. Donc هنا كي غادي تشوفوا، كي غادي تولوا تلقوا في donc ce qui suit، معناتها اللي غادي يجي من بعد ان شاء الله، غادي كل مره ندير Qn plus 1 Qn باش نفرق على l'état actuel و l'état précédent، معناتها اللي راهي في ال mémoire من قبل واللي راهي دروك تخدم. Voilà, donc il existe des bascules asynchrones sans horloge et des bascules synchrones avec l'horloge. Donc نعاود نولي le concept اللي كنا نقرا عليه هنايا. معناتها كي غادي نلقوا، كيما قلت لكم، كاين les circuits asynchrones و synchrones، معناتها واحدين يستعملوا l'horloge، واحدين ما يستعملوش l'horloge. نفس الشيء غادي ن appliquer على les bascules. Les bascules كذلك، مادام هما ce sont des circuits séquentiels، غادي تلقوا des bascules فيهم une entrée supplémentaire تاع l'horloge، معناتها هادوك راهم synchrones، واللي ما تلقوش فيهم une entrée supplémentaire تاع l'horloge معناتها راهم asynchrones، معناتها ما يخدموش بال horloge. Voilà, donc هذا هو le principe de base. معناتها حتى دروك مازال ما دخلناش في ال détail تاع ال cours تاعنا، درنا غير petite définition، اشياء, des notes نعقلوا عليهم باش من بعد تساعدونا في الفهم تاع les circuits. Voilà. Bon, حنا قبل ما نونطامو les bascules, et cetera، غادي نديرو une petite étude على l'horloge, d'accord? Parce que هاد l'horloge راهي خاصه غير بال synchrone واستعمال تاعها واسع بالبزاف، parce que حنا نعرفوا بلي ال processeur déjà، كيما تقروا قريتو في ال module تاع ال composants système، l'horloge يقول لك toujours il est cadencé à une horloge. معناتها ال processeur في حد ذاته يخدم بال horloge، معناتها هذوك les instructions اللي exécuter هم راهي l'horloge هي اللي تتحكم. ومادام l'horloge تكون كيما نقولوا rapide، معناتها الوقت ضيق بزاف، مادام الحاجه تكون confort. هذه هي العفسه تاع l'horloge. Voilà, donc هنايا une petite définition de l'horloge. Donc à cause de tous les délais, hein, les montées, descentes, propagation d'un signal, donc n'est pas dans un état valide en permanence. معناتها un état valide معناتها l'état اللي تديها les entrées, les sorties, et cetera، ماهمش دائما كما نقولوا حنايا toujours fixe، معناتها كاين un changement. C'est pour ça, parce que علاه في les circuits électroniques, des fois مثلا في un certain moment يدي مثلا 3 secondes، مثال برك، l'autre fois ما يديش 3 secondes، قاد يدي 3 virgule ولا ça dépend على حساب le courant، ينقص يطلع. Donc هذا الاشكال هذا باش يريغلوه à l'aide d'une horloge، معناتها une horloge هي اللي تتحكم في الوقت. هذا هو le principe. معناتها علاش استعملوا l'horloge؟ على هذا الشيء، باش مين يبداو un changement, un état, les états تاع les circuits تاعي، مثلا يكون un، خطره جاي يعاود يولي zéro، شحال باش يعاود يولي un، شحال يعاود باش يولي zéro. Donc هذاك l'intervalle كون ما تكونش كاينه une horloge غادي يولي يتغير كل مره، خطره يولي لك مثلا 3 secondes كما قلت لك دروك، خطره يولي لك 4 secondes، خطره 3 et demi، خطره 3,4, et cetera. Donc هذاك le changement باش éliminer هذاك الاشكال، شنو درنا؟ استعملنا une horloge. L'horloge هي اللي تتحكم، معناتها كي نريغليها مثلا على 2 secondes، تولي كل 2 secondes تبدل، كل 2 secondes تبدل. هذا هو le principe تاع l'horloge. Donc l'idée est de ne pas lire ces valeurs qu'à des instants précis, donc, et à des intervalles réguliers. هذا هو، donc كما كنت نشرحها دروك، donc instant donné par une horloge. Voilà. Donc l'horloge est un système logique qui émet, pardon, régulièrement une suite d'impulsions calibrées. هذا هو. Donc l'horloge, un système, donc حنا ما ندخلوش في ال détail كيفاش مصنوع, et cetera، لا، ما غادي نفوتوا هذا le concept. حنا اللي يهمني ان l'horloge, c'est un système فيه شغل un fil خارج منه، هذاك ال fil. كل خطره يرسل une impulsion، كل خطره يرسل une impulsion. Bien sûr, بين l'impulsion و l'impulsion الزوجه هذاك le délai, il est fixe ملي تقلع حتى اللي تحبس. هذا هو le principe. Donc l'intervalle de temps entre deux impulsions représente le temps de cycle. Donc هذا le temps de cycle. Bon, normalement هادو راكم قريتوهم déjà في les composants, mais معليش. Donc le cycle, c'est quoi? هو الوقت اللي بين l'impulsion الاولى و l'impulsion الزوجه، هذاك هو العفسه. Le cycle هذا نعيطوا له impulsion, donc بين deux impulsions, pardon, هذاك هو le cycle ولا نعيطوا له ثاني la période de l'horloge, la période de l'horloge. Voilà, donc كانت هذه بالنسبه ل l'horloge. Bien sûr, حنا غادي ندو un petit exemple parce que l'horloge هذه فيها بزاف تاع الاستعمالات, d'accord? Donc هنايا soit la table de vérité suivante, la propagation du changement des états par un chronogramme. Donc هنا عندي ال A وعندي ال B, d'accord? A 0 0 1 1 0 1 0 1 وعندي ال S. Donc هذا les valeurs اللي تديهم، مثلا ال S تساوي A complément. Donc راكم تشوفوا بلي S تساوي A complément. معليش، حنا ما يهمنيش S تساوي، غادي نشوف le changement تاع ال S، غادي نشوف le changement تاع ال S, d'accord, بدلاله l'horloge. Donc حنايا غادي ندو exemple، شوفوا مليح. مثلا ال S هاي لا تقلع toujours، تقلع بال zéro، ال A فيها zéro، ال B فيها zéro، ال A فيها zéro، ال H فيها zéro. حنا غادي ندو مثال باللي ال S تتبدل ولا يصرى un changement، معناتها نابليكو les changements من ال H تساوي 1. شوفوا مليح، مثلا من ال H تساوي 1، انتبهوا مليح. Donc ال S غادي تجي عند هذه النقطه، شوفوا مليح، عند هذا le point شا تلقى؟ تلقى A تساوي 0 وال B تساوي 1. ال A تساوي 0 وال B تساوي 1. ال A تساوي 0، ال B تساوي 1، ال S تساوي 1. C'est pour ça ال S تطلع من ال zéro تولي لي 1. من بعد, durant le temps وين ال H راهي تساوي 1، ال S تساوي 1 في كاع هاد النقاط. شوفوا مليح، مادام ال A يساوي 0، ال B يساوي 1، ال S تساوي هاي 1. من بعد, à certain moment، هنا في هذه النقطة مثلا ال A ولا 1 وال B ولا 0. Normalement A ولا 1 وال B 0، normalement ال S تساوي 0. Mais حنا شا قلنا؟ قلنا بلي ال S تدي القيم من اجل H تساوي 1, d'accord? معناتها حتى كي ال H تكون كاينه une impulsion d'horloge، معناتها هنايا ما كانش. Donc مادام هنا ما كانش، ال S تدي تقعد en état stable، نعيطوا لها حنا هذه l'état mémoire. معناتها ال S ما تتبدلش وتقعد stable حتى l'impulsion الجايه. هاي l'impulsion الجايه, d'accord? Remarquez مليح، l'impulsion الجايه وين راهي؟ هاي لهنا عند هاد le point. من تعاود ال H تولي 1، شي يصرى؟ تصرى le changement. Donc هنا شا دير ال S؟ تدي القيم، تروح تديهم ب la table de vérité. شوفوا هنايا عند هذه النقطه عندي A est égal à 1 وال B est égal à 1، ال A est égal à 1 وال B est égal à 1، ال S تساوي 0. Donc هنا ال S يصرى لها؟ كانت 1 تعاود تولي 0. وبنفس المنطق نعاودو نقرو l'état suivante, d'accord? نعاودو نقرو l'état suivante. Donc نعاود نجي هنايا، tant que ال H est égal à 1، مادام ال H تساوي 1، نقعد نابليكي في les changements. Donc A est égal à 1, B est égal à 0. هاي لا A est égal à 1, B est égal à 0, ال S est égal à 0. C'est pour ça هذه كاع غادي تلقاهم 0 0 0 حتى لل prochaine impulsion, pardon, حتى la fin تاع ça y est, l'horloge. كي هنا تكمل تعاود تولي 0، ال S دير ما توليش تابليكي شي كاين parce que normalement 0 0. شوفوا مليح، غادي تقول لي بصح 0 0 normalement ال S تولي 1، بصح انا نقول لكم باللي ما راهيش كاينه une impulsion تاع l'horloge. C'est pour ça ال S ما تبدلش القيم تاعها من اجل القيم تاع A و B tant que ما كاينش une impulsion تاع l'horloge. Donc هنا شا ندير؟ ال S تاعي شا دير؟ تقعد داير l'état actuel تاعها، معناتها تقعد مغارديه la mémoire jusqu'au prochaine impulsion. ها نعاود نولي هنايا، تعاود كي تجي une impulsion جديده نبدا نابليكي. Bien sûr, غادي le reste يعاود، معناتها غير هي وتتعاود، معناتها الخدمه غير هي وتعاود. C'est pas la peine نقعدو نضيعو في الشرح معاها. راكم تروماركو بلي كل مره قبل ما ندي القيم تاع ال A وال B ونشوف est-ce que تبدل S ولا ما تبدلش، نشوف الا كاينه une impulsion d'horloge ولا لا. ها شوفوا مليح، ندي شويه peut-être ندو هنايا, voilà, comme ça، هكا باش تشوفوا مليح. شوفوا مليح هنايا مثلا، ها في هذه النقطه عندي une impulsion، معناتها ال H راهي est égal à 1. C'est pour ça انا راني appliquer. من ال H تساوي 0 ما نابليكيش. ها عليها درتها انا en rouge باش تشوفوا بلي راهي en rouge، دات l'état mémoire، معناتها قردت la mémoire اللي كانت مقبل، معناتها l'état اللي كانت مقبل تقعد فيها fixe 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 حتى تجيها une impulsion جديده. كي تجيها une impulsion جديده. تبدا تابليكي في les traitements، معناتها تشوف التغييرات تاع ال A وال B وتابليكيهم على ال S. Voilà, donc l'horloge est notée H. Donc في la littérature تلقوه soit تلقوها H, d'accord, ولا تلقوها CLK, clock بال anglais, clock الرمز تاع clock، هذه H بال horloge بال français. Donc un circuit basé sur une entrée d'horloge est dite synchrone et asynchrone dans le cas contraire. Donc هذه نعاودنا غير شرحنا لكم اللي قلناها قبل. Donc la synchronisation se fait soit sur front montant, H est égal à 1, soit sur front descendant, H est égal à 0, ou sur niveau haut ولا niveau bas. Donc هذه غادي نشرحوها في ال diapo اللي راه جاي parce que l'horloge تتابليكا على زوج تاع الاشياء مختلفه. اولا soit front, d'accord, sur front نعيطوا لها حنايا sur front، وكاينه sur niveau, d'accord, مستوى ولا جبهه، هذه نعيطوا لها جبهه، نقولوا جبهه صاعده ولا جبهه نازله. وهنا sur niveau معناتها مستوى اعلى ولا مستوى سفلي، مستوى اعلى ولا مستوى سفلي. Bon، حنا ما غاديش نكثروا عليكم، نروحوا tout de suite لل diapo الجاي باش نشرحوا لكم sur front هذه و sur niveau, d'accord. نبدو بال front، نبدو بال front. اش معناتها front؟ معناتها l'application des modifications se fait sur le front et après le circuit garde l'état mémoire jusqu'au prochain front. اش معناتها هذه؟ معناتها sur front l'utilisation ولا le traitement يندار في هذيك النقطة اللي ال H طلعت من ال zéro لل un. هاي كي نقول لك sur front montant مثلا، montant معناتها ال H تروح من ال zéro لل un، تطلع، جي نقولوا جبهه صاعده. اش معناتها هذا النقطه؟ معناتها نتايا كي تابليكي les traitements تاوعك ما تابليكيش على كاع le temps اللي ملي تبدا فيه ال H تولي فيه 1 حتى اللي تولي zéro، لا، تابليكي غير في هذه النقطه. شوفوا مليح، دوك نسي هنايا نخدم لكم بال stylet باش تشوفوا مليح. شوفوا مليح هنايا، pardon. ال stylet هنا ما بغاش يخدم. معليش، المهم شوفوا مليح هنايا. Bon, c'est avec le pointeur laser. شوفوا هنا مثلا ال S, bon, كانت zéro عند le front montant. شوفوا مليح، انتبهوا مليح، عند le front montant نبدي ندي غير هاد le point. ندير مثلا، نجمو ترسموا هنا خط، كون انا عندي stylet نوري لكم مليح، نرسموا هنا خط هكا، خط يشمل ال H، النقطه تاع ال A، النقطه تاع ال B والنقطه تاع ال S. غير عند هذه النقطه، معناتها تفيريفو غير عند هذاك الخط وين ال H بدلت ولات zéro وطلعت لل un. شندير انا هنا؟ نفيريفي عند هذاك le point، ال B، كيما هنا ال B فيه 1 وال A فيه zéro، معناتها zéro 1. نعرفوا حنا بلي zéro في ال A وال B فيها 1. ها نعاود نولي la table de vérité، هاي ال zéro وال un تعطيك ال un. C'est pour ça عند zéro 1 ال S تساوي 1، معناتها تكون zéro ولات ال 1. بعد اش قال لك؟ Et après le circuit garde l'état mémoire jusqu'au prochain front. معناتها انت منا تروح directement لل prochain front montant، معناتها هادو les informations اللي راهم جايين هنا في الوسط ما تديهمش بعين الاعتبار. هذا هو ال principe. معناتها نتايا غير في هذه النقطه من تبدلت ال H، كانت صفر ولات واحد، تبدا تبدل. مثلا قال هنا تفيريفي هذه النقطه وهذه النقطه شافيهم وتابليكي la modification. من بعد مثلا تقول لي بصح بس هنا كان zéro وهنا un، بصح هنا ولات un zéro. مثلا في هذه المرحله، مثلا في هذه النقطه، مثلا ال A ولات un وال B zéro، normalement هنا تعطيكم S est égal zéro، بصح S قاعده toujours un. علاه؟ Parce que le front montant مازال ما لحقتش عنده. معناتها tant que ما نلحقش عند le front montant ما نبدلش les modifications في ال S. Voilà, donc هذه بالنسبه لل front, d'accord, le front montant. Voilà. Et pour le front descendant, d'accord, معناتها الجبهة النازلة, d'accord, c'est l'opération inverse. معناتها هنايا ال S تولي تتغير القيم تاعها من اجل. ال H تكون في ال zéro تعاود تولي تكون pardon 1 وتعاود تولي في ال zéro، وغير في هذيك النقطه نبدل les modifications. مثلا كيما هنايا ال S، bon حنايا ما نعرفوش l'état précédente، ما نحوشوش عليها. المهم عند وين ال H تكون 1 وتولي zéro، معناتها front descendant، جبهه نازله. شدي لل S تغير القيم تاعها من اجل هذيك النقطه، في هذيك النقطه برك تغيروا القيم تاع ال S، ومن بعد تقعد تڨاردي ال mémoire حتى لل prochain front descendant, d'accord? Voilà، كيما هنا مثلا ندير، شوف مليح، مثلا عند ال H تساوي من 1 ل 0، ال A فيها 0، pardon، فيها 1، وال B فيها 1، وحنا نعرفوا في la table de vérité 1 1 تعطيك 0. C'est pour ça ال S ولات فيها 0. من بعد ما نديش بعين الاعتبار les modifications تاع ال A وال B، الا ما هادو ما نشوفهمش حتى لل prochain front descendant. هنايا نعاود نفيريفي القيم تاع ال A وال B. شوفوا، ال A فيها 0 وال B فيها 1، معناتها ال S تساوي 1. C'est pour ça هنا ال S تعاود تطلع تولي 1 وتقعد 1 1 1 حتى لل prochain front descendant. هذه هي الطريقه تاع العمل تاع ال front، معناتها كي تبدل ال modification تبدل غير في هذيك النقطه وين تبدل ال H، وما تعاودش تخرب في ال S ولا في ال sortie ولا في l'état de sortie حتى لل prochain front، soit montant ولا descendant، على حساب ال système اللي يتخدم به l'horloge. Voilà، كانت هذه بالنسبه لل front. Maintenant, on va passer à l'état, pardon, au deuxième type de l'horloge اللي تخدم par niveau، معناتها بالمستوى، مستوى علوي، مستوى سفلي. Donc هنا قال لك l'application des modifications se fait durant, d'accord, durant la période où H est au niveau haut ou au niveau bas. Donc ça dépend كيفاش l'application راهي، معناتها الا راهي تخدم بال niveau ال haut ولا بال niveau ال bas, d'accord? Donc le circuit garde l'état mémoire jusqu'au prochain niveau. شنو معناتها هذه؟ معناتها ال S مثلا تاع la sortie يقعد يتبدل مادام ال H راهي est égal 1. معناتها كي يكون ال H est égal 1، معناتها في هذا ال période، معناتها في هذه المرحله من اللي تبدا هذه حتى اللي تكمل، ال S تبدا تشوف ال A وال B شي يساوي كل مره، معناتها في كل نقطه تتغير ال A وال B نغيروا ال S. راكم تروماركو بلي كاينه une grande différence بين ال niveau بين ال front. ال front نبدلو غير في هذيك النقطه وين بدات ال H من ال zéro ولات الاولى، من الاول ولات zéro، ولكن في ال front لا. في ال front معناتها مادام ال H راهي تساوي الصفر، pardon، ا مثلا فراهي في ال niveau haut، ال S تقعد تتبدل كل مره، ال A وال B يتبدلوا. ها مثلا كيما هنايا ال A est égal 0، B est égal 1، ال S est égal 1، ال S est égal 1، تقعد 1 هنا، معناتها هاد ال période 0 1 0 1 0 حتى لعند هاد النقطه. هاد النقطه نعاودو نفيريفو، ال A est égal 0، ال B est égal 0، ال S est égal 1، تقعد est égal 1، est égal 1 حتى لعند هاد النقطه، حتى كي توصل هنا ça y est نحبسو la vérification تاع ال modification تاع les entrées اللي هما ال A وال B. Ensuite هذا المستوى هذا مستوى سفلي، parce que حنا نعرفوا بلي في هذا المثال، هذا مثال بركه، ال H راهي تخدم par front، pardon، par niveau haut، معناتها في المستوى العلوي، معناتها المستوى السفلي ما تهمنيش انا les modifications. معناتها ال S تدي تقعد، ها تدي القيم تاع ال mémoire، معناتها تقعد هنايا est égal حتى يجي ال front الجاي. ال front جاي déjà هنايا en exprès انا درته بالغوج غير باش تروماركو مليح. Donc كيما هنايا في هذه المرحله من حتى لهنا نقعد نفيريفي ال A وال B شا ولاو يساوي. Donc 1 1 ال S تعطيك 0. Donc راكم تروماركو من حتى لهنا ال A وال B قعدوا. Ensuite ال S تدي، معناتها كي تعاود تفوت هذه المرحله، معناتها كي تكمل ال front هذا ça y est يكمل عند النهايه تاعه، ال S تعاود تڨاردي l'état mémoire، معناتها تڨاردي l'état précédent، كانت 0 تقعد 0 0 0 حتى يجي ال front جاي. Voilà، في ال front جاي شوفوا مثلا شا عندنا. عندنا في هذه المرحله من هنا حتى اللي تكمل هنا شا عندنا؟ الاولى عندنا A est égal 0 وال B est égal 1، معناتها ال S تولي لي 1. ال A est égal 0، B est égal 1، 0 1 0 1 حتى لهاد النقطه. شوفوا مليح، ال A ولات 1 وال B ولات 1، معناتها ال A ولات 1 وال B ولات 1. في هذه المرحله ال S يصرى لها تولي 0. ها. تعاود تقعد zéro. علاه قاعده zéro ماشي mémoire? لا, parce que ال A 0 B 0 ال A 0 B 0 حتى لعند هذه النقطه، معناتها هذه المرحله حتى لهنا قعدت ال S est égal zéro. علاه? Parce que ال A فيها 1 وال B فيها 1, d'accord? Ensuite تعاود تڨاردي l'état mémoire حتى لل front جاي، حتى لهذه المرحله. معناتها هنايا في ال front, pardon, في ال niveau نشوف كاع هذيك المرحله من اللي تبدا ال H حتى اللي تكمل، soit في ال haut ولا في ال bas، ما يهمنيش انايا. اللي تهمني انه في هذيك المرحله نvérifie نقطه بنقطه، معناتها نقطه بنقطه، معناتها كل مره يحدث تغيير في ال A وال B نعاود نappliquer في ال S. Par contre في ال front لا، نvérifie غير عند النقطه وين ال H طلعت ولا هودت، ça dépend الا خدم راني نخدم بال front montant ولا front descendant. C'est pour ça le chronogramme اللي يكون فيه ال H تخدم بال niveau يجي صعيب على le chronogramme اللي يخدم بال front, d'accord? لازم تنتبهوا مليح parce que في ال niveau تبدو تvérifiو نقطه بنقطه من اللي تبدا حتى اللي تكمل، بصح في ال front لا، تvérifie غير عند هذيك النقطه الوحيده اللي تبدلت فيها ال H، معناتها طلعت ولا هودت. هذا ما كان. Voilà, donc كانت هذه une petite étude على l'horloge. Donc هنا على l'horloge, donc شفنا l'horloge كيفاش تخدم. Bien sûr هاد الصوالح غادي نشوفوهم في l'asynchrone. في l'asynchrone ما تلقوهمش هاد الصوالح، تلقوهم غير في ال synchrone, d'accord? Donc في ال synchrone تتدخل فيه ال H وبهاد المواصفات اللي شرحناهم دروك. Voilà, donc la prochaine fois ان شاء الله نونطامو les bascules, donc نشوفوا les bascules. Pardon, قبل ما نكمل كانت باقيت لنا غير le schéma، كيفاش نعرف في ال schéma، معناتها كي يعطوني un schéma كيفاش نعرف الا est-ce que هذاك le circuit راه يخدم بال front ولا descendant ولا front montant ولا بال niveau. شنو نvérifie? نvérifie المدخل تاع ال H، معناتها كي تكون هنايا داخله مدخل تاع ال H، معناتها une entrée تاع ال H تاع l'horloge، اذا كان فيها هذا الرسم الزياده هذا، شوفوه مليح، كي تلقوه رسم كيما هكا، ها un triangle كيما هاك، un triangle عند المدخل ولا un triangle قبله دايرين un petit zéro كيما هكا تاع النفي، هذا الرمز تاع النفي. Donc ما يكونش هذاك ال zéro هنايا، هذيك الدائره هنايا، معناتها ال H راهي تخدم بال front montant, d'accord? بال front montant. وكي يكون كاين هذاك ال zéro معناتها راهي تخدم بال front descendant. Bon, هي بصفه عامه حنا على عطيناكم غير تاع ال front parce que الاستعمال الشائع تاع l'horloge يكون par front، ما يكونش par niveau. ولكن كي يكون كاين هنايا مدخل simple، معناتها ما كان لا triangle لا والو، معناتها راهي تخدم بال niveau. هنا راهي تخدم بال niveau. كي ما يكونش هذا ال zéro معناتها ما كانش مثلث، ما يكونش هنا كاين هذاك المثلث. كي ما تلقوا والو معناتها تلقوا مدخل عادي تاع l'horloge، معناتها راهي تخدم par niveau وال niveau تكون في ال haut ما كانش ال zéro. وكي يكون كاين zéro قبل ما تدخل ال H معناتها يخدم بال niveau bas. Voilà, هذا هكا. Voilà, donc كانت هذه schéma كيفاش نفرق, d'accord? كيفاش نفرقوا بين ال front وبين ال niveau، ال haut وال bas ولا ال front montant وال front descendant. Voilà, donc كانت هذه اخر شيء نديروه في l'horloge. Voilà, donc la prochaine fois ان شاء الله نونطامو les bascules. Voilà, donc من ذاك الوقت ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.